هاي مو مزحة. Hello حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جيتكم بشغله كل البنات يحبوها وكل البنات يريدوها وكل البنات يحتاجوها. جبت لكم الليزر المنزلي للبنات اللي already رايحين على الصالونات ومسويين ليزر وما يريدون يكملون بالصالون او ما يقدرون يلتزمون بالصالون او ما عندك وقت حتى تروحين اصلا للصالون. فهذا هو الليزر اللي تقدرين تستخدميه بس بالمنزل، وراح اورجيك الطريقه. هذا هو، هيجي تفتحيه وحاطين لكم وياه شفرة حتى تستخدموها قبل الاستعمال الليزر، يعني تشيلون الشعر من المناطق اللي تريدون تسوون بها ليزر. انا already مسوية ليزر، ولكن مرات تتحتم علي او تصير علي انه انا ما اقدر اروح للمركز والتزم واسوي الليزر. مثلا انا صار لي هنا بالعراق شهر، فشنو هذا هو الحل؟ اسوي بالبيت، اكمل الجلسات مالتي. ويا الليزر يجي هذا الكارت مكتوب به يلدز، وهنا من ورا مكتوب فيه الضمان، يعني اي مشكلة بالليزر او اي شيء تواجهونه ويا الليزر تقدرون بهاي البطاقة تتواصلون ويا الصفحة ويرجعوا لكم فلوسكم او يعطوكم ليزر ثاني بدون مشكلة. شوفوا حبايبي، هذا الصوت اللي بيه، شغلته منه من ورا وبعدين شنو طلع لي؟ هذا الضوء. هسه راح نبلش بالايد. شوفوا، بيه مليون ضربة، تمام؟ انتو حطوا النظارات وانا بس ما عندي. 3 هيجي، يلا. هو هسه هيكي بس تحطونه لحاله هو إيش. تقدرون تستخدمونه بالوجه، بالجسم، ابط، مناطق الحساسة، كل مكان تقدرون تستخدمونه. استخدامه كلش سهل وبسيط. شوفوا، البنية كلش حبابة وحبيتها، مسويت لكم خصم واسعار تموت، يعني استغلوا هاي الفرصة وتواصلوا وياهم. هاي صفحتهم تركت لكم اياها هنا، ادخلوا عندها مباشر وهي تحكي وياكم. واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hello بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جبت لكم شغله كلش حلوه وتفيدكم بالعيد والكشخه، اللي هي extension. Yes حبايبي بنات، هذا ال extension طبيعي، تمام؟ وهذا ينكوى، ينمشط، ينغسل، ترميه، تحطيه، ما يصير بيه ولا شيء. شوفوا، بعثت لي اثنين، هذولا على حسب لون شعري بالضبط. هي عندها الوان هواي، وهذا المخصل، تمام؟ وعندها هم هذا الخصل الصغيرونة اللي تكون هيجي بيها ألوان، بيها أحمر، هذا الأشقر وهذا ال pink. بنية مسويت لكم خصم كلش قوي بحيث انه ما راح تلقوه في اي صفحة من الصفحات الانستغرام، وانا حكيت وياها وهذا العرض مسويته بس الي ولمتابعين. شلون هو العرض؟ هاي الخصلة لحالها 20,000، وهاي إذا أخذتي خصلتين 40,000. إذا أخذتي هاي الخصلتين راح تجيكي خصلة، تمام، كاملة، تجيكي خصلة، تمام، كاملة مجانا، وفوقيتها اثنين من هذول الخصل، كلهم هذول ب40,000، وفوقيتهم رموش. Yes، انت ما سامع غلط، هذول كلهم وفوقيتها رموش ب40,000 فقط. وهذا العرض يعني راح يكون فقط يومين لا غير. وبس لمتابعيني، فاستغلوا الفرصة. راح اترك لكم صفحتهم هنا، ادخلوا طبوا شوفوا الالوان اللي تناسبكم، احجوا وياها، قولوا لها شنو الالوان اللي تناسبكم. والله يديمنا عليكم، دايما اسوي لكم عروض وخصومات حتى شنو تستفادون دايما. يلا bye. هاي وين جاي تتمكيجين؟ عادي. فضحتينا، عيب. ما يعرفوني. شلون غير مشهورة انت؟ يلا عادي. تعرفنا؟ تابعنا؟ شفتوا وانت قاعدة هنا تتمكيجين، اخوان الناس تعرفنا. يلا انت منا وفينا، عادي عادي. اي عادي، لا تقول. انت مشهورة على التيك توك. والله متابعني؟ ايه. يا فيديو شفتوا الي؟ من حتى الباسكل من الحجي. هناك تابعتني. تحبني هواي؟ ايه. يا عمري انت، يا عمري. سوي هيك هيك هيك، هاي معناها قلب حب، سويها. الله. لك حصان، انت اللي شلت الاغراضي. بعد شنو تقول؟ بالفيديو. شوف ليحه لموا فروخش لاطقهم بالنعال. كضي كضي. كض فروخش لاطقهم بالنعال. والله يا اخي انا احب اشتغل تاكسي، عندي دكتور تصرف علي 10 مليون بالشهر، بس انا اتونس، احب اشتغل تاكسي. ها خالد، ها خالد، ها خالد، ها خالد، التيك توك عيوني.